هذه العمليات النوعية إذا التي تقوم بها وحدات الجيش الوطني الشعبي تكشف النوايا الخبيثة في استغلال الحالة المزرية التي تعيشها ساكنة المناطق الحدودية لبعض دول الجوار للزج بهم في عمليات التهريب والاتجار بالمخدرات ونفث السموم. ولكن يقظة المغاوير بالحدود تحول في كل مرة أمام هذه المحاولات اليائسة، والنتائج في الميدان واضحة وجلية من خلال إلقاء القبض على مهربين من جنسية مغربية. وجماعة العصيبة البلاد اللي حاط فيها ساكن فيها معدر الكبش، احنا نسميوها معدر الكبش. بعرفة المغرب بعرفة المغرب زيرني الزرد ما يلقى ولادي ما ياكلوا، زيرني الزرد ما يلقى ولادي ما ياكلوا. الله غالب ما لقيتش خبز ولاد، الله غالب ما لقيتش خبز ولاد. وشكون اللي قالوا لك نعطوك 400؟ قالها لي هذا سليمان اللي هرب. مهربة بارون هذا مغربي. مغربي أودي جبدوني واش ما عرفت على العسكر ولا كان عندي المخدرات. شحال؟ إيه؟ شحال كانت عندك؟ واش 10 واش مهم أنا ما عارفش أودي شحال. المهم كانت عندك مخدرات. إيوا هاك كانت عندنا واش نديروا لها راها معانا درك. عيسى الزلط هو اللي زيدنا لهذا الشيء هذا. نشقو ما كانش حاجة أخرى. ندمت على الخدمة؟ ندمت ولهالله، والندمة ما عندها ما دير، رحمة الله درك سبحانه له. أنا زيدني الزلط. جلول بن عبو سكن في بوعرفة، أنا مغربي. مغربي؟ واه. علاش جيت للجزائر؟ قبح الله الفقراء الشاف، قبح الله الفقراء الشاف. ما لقيت ما نوكل ولادي، شويهات كملتهم قضيتهم وما لقيت ما نوكلهم. جاني هذا سليمان قال لك راني عندي واحد الصخرة وعندي واحد أخرى، يلا تمشي معايا، جابني الزلط. هذه هي الشاف. خلصك باش تهرب مخدرات للجزائر؟ أنا من النهار اللي هضرت معاه ما نحسبش مخدرات، حسبتها شي سلعة ولا شي حاجة. منين جيت قال لي ديها معنا هاد الصوالح نوصلوهم ونجيو. ايوا قبح الله في الزلط، الزلط حازني على هاد الشيء. ما لقيت ولادي ما ياكلوا، عندي وليدات ولا هاي الله محمد رسول الله. كيفاش تدخلوا الجزائر؟ انا ما عارفش الطريقة الشاف، عارفها سليمان، عمري جيتها ولا عارفها. جايبني سليمان قال لك سليمان تبعني، قلت لك زيد، قلت لك وقف، قلت لك المهم قال لي منين ما دزت انا دوز معايا. هاد السلاح عطاه لي سليمان، كانت عنده هو الصاك ديالو ثقيل وانا كان الصاك ديالي شويه خفيف. وكاع ملي جبنا السلعه تمشينا بعجبي قال لك اودي هز هذا السلاح. انا ما عارف لا ما والو، هزيته وبقيت نتمشى معاه. والله الشاف ما ناوي ما ندير به وما عارفش كاع. ملي جا هو ثقيل وكان الصاك ديالو ثقيل قال لي انت راه الصاك ديالك شويه خفيف، هز هذا السلاح عليا. والذخيره اللي كانت عنده هذا الكرطوش هذا منين جبته؟ كل شيء من عند سليمان، ما نعرفش كاع انا نسيري. كيفاش شد هذه تبقى عندك صافي.